أكلة المضغوط من الأطباق اليمنية المشهورة كتير، رح نعملها بطريقة سهلة وبأقل من نص ساعة. طنجرة الضغط رح ننزل بنص كوب زيت وملعقة سمنة وبصلة مفرومة ناعم، وبعدين بنزل البهارات، ملعقة صغيرة من كل نوع، هيل، قرنفل، فلفل أسود، كزبرة، زنجبيل، ملعقة كبيرة كاري، ملعقة كبيرة بهار كبسة، ملعقتين ماجي أو مكعبين، واثنين لومي، عود قرفة، ورق غار، ملعقتين دبس بندورة. بقلبهم شوي وبنزل بحبة بندورة وحبة فلفل حد، وبنزل بالدجاج وبقلبهم على كل جنب 5 دقايق، وبعدين بنزل بالمي وبضغطها. بعد ربع ساعة بفتحها وبنزل بكيلو رز بسمتي وملعقة ملح، وبقلب بهي الطريقة منشان الدجاج يطلع على الوش. وبعدين بنزل بقرنين فلفل حد وبرجع بضغطها ربع ساعة تانية على نار هادية. بعد ربع ساعة شوفوا ما شاء الله الريحة بتجنن والمنظر بشهي. نحط فوق الدجاج اللي دايب دوبان، وهيك المضغوط بيكون جاهز. بألف صحة وهنا، ولا تنسوا تعملوا like و share ومتابعة للصفحة.